السلام عليكم خاوتي. حبيت نقول لكم احنا ما فهمناش، حنا les handicapés وصلنا. انا خرجت الصباح نسيب ال moto تاعي تاع les handicapés مسروقه، ما فهمناش حنايا. دوكا moto يا سبحان الله تاع les handicapés يسرقوها، ما يدير بها والو، ما تمشي مليح، ما يدير بها والو. على وين وصلنا؟ محجورين في كلش يا ابن عمي. واحد انا يا عم بابات، انا بقرايتي ب l'expérience ديالي وما صبتش خدمة، ومعليش ومعليش وين نروح ما يقبلوش على الجال handicapé، soit directement soit indirectement. معليش نقول ديما لاصق على ربي، عندي جوج داير ديما لاصق على ربي، même الا ما تبش ربي ما خدمش كامل معليش. توصلوا تسرقوا لي moto تاع les handicapés، واش راح تربحوا بها يا ابن عمي؟ ولا هادشي ولا والله ماني سامح لك، والله ماني سامح لك، لا دنيا لا اخره. حسبي الله ونعم الوكيل. هذا واش نقدر نقول لك خاوتي. وجه ربي ان شاء الله، جاه ربي مزوج عنده زوج دراري، كيفاه يسرقوا له ال moto يا عباد الله قدام الجامع؟ ها يسرقوا moto تاع handicapé، ما تحشمش، ما عرفت روحك دير بها accident، ما عرفت روحك تشرب الدواء هذا تخرجك على صحتك. علاه يا وليدي، علاه ربي يهديك ان شاء الله يا وليدي. رجع ال moto تاع هاد السيد، يهديك ربي وليدي ان شاء الله. رجع له ال moto هذيك اللي يسترزق بها. الله يهديك يا وليدي، الله يهديك، الله يهديك.